دعته امرأة، إيش قال لها؟ قال إني أخاف الله. هذا يجي يوم القيامة لأنه صدق الله في ذلك الموطن وخاف من الله، يجعله الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظل. شيخ نايف، وهذا الرجل تشبه بمن؟ تشبه بيوسف. أولئك آبائي فأتيني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. هؤلاء يا إخواني، هؤلاء الذين نقتدي بهم كما قال الله أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. الله عز وجل أمرنا أن نقتدي به. يا إخواني، يوسف عليه السلام الله عز وجل يقول وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، أنا تهيأت من أجلك، أنا لبست عشانك، أنا زينت عشانك يا يوسف. وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. أزيدكم يا أخواني، ربما يغفل عن الكثير. يوسف عليه السلام مو بس امرأة العزيز التي دعته إلى نفسها، لا، نساء المدينة كلهم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت الحريم يتكلمون فيما بعد العصرية يفصفصون كذا يتكلمون، شفتوا مرأة العزيز تراود يوسف عن خاتم حقه عن نفسي، أعوذ بالله. وقاموا يتكلمون، قامت هي سوت جمعتهم، تعالوا حياكم الله عندي في البيت. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. يوسف عدي بس من جنبهم كذا خليهم يشوفونك. فقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت وقامت كذا ووقفت أمام الحريم قالت وذلكن الذي لمتنني فيه، أنا شفتوا كيف جماله؟ ما تقدر تلوموني دحين من جماله، إني أنا أدعوه. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. الله استعصم بالله لأنه يحب الله فاستعصم، وإن لم يفعل ما أمره ليسجنن ولا يكون من الصاغرين. إيش قال؟ قال خلاص أنا كل نساء المدينة حولي، أنا ما أقدر، أنا هزموني خلاص. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. الله أكبر. أسجن ولا أغضبك، أعيش في السجن ولا أغضبك يا ربي يا رحيم. عاش في السجن سنين عشان إيش؟ عشان يرضي الله عز وجل. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. العجيب يا إخواني، الله يبتلينا في قلوبنا ليعلم الله عز وجل هل نخافه ولا لا. خلينا نضرب مثال الآن يا شيخ نايف. الآن كلنا معنا جوالات صح؟ الله عز وجل يبتلي خوفه في قلوبنا، هل نخافه وندخل الجنة أو نعصيه وندخل النار؟ كلنا معنا جوالات ويأتي رابط يغضب الله. الآن الله عز وجل يبتلي هل نخافه بالغيب أم لا؟ الجوال خاص بك،
وعندك رقم سري ما حد يقدر يفكه غيرك، ويأتي الرابط الذي لا يرضي الله، هل تمسحه وترضي الله ولا تتفرق؟ بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك.